الخير، صباح الورد والفل والياسمين. شنو احوالكم؟ يا ربي ان شاء الله تكونوا في نعمة وخير وبركة يا ربي. مولد مبارك على جميع الأمة الإسلامية يا ربي. إن شاء الله مولد مبارك علينا وعليكم. نبدأ الفيديو بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حبيت نشارككم معايا اليوم فطير الصباح. donc نهار المولد شنو عملت؟ باش نعمل طريف عصيدة بيضة. donc باش ناخو كيلة فارينة عليها كيلتين ماء ورشة الملح هذيك معروفة، سواء باش تعملها مالحة والا حلوة يلزمك رشة الملح. وباش نعمل طريف زبدة في الاخر كتخليها طرية هكايا شوية ومرخوفة العصيدة، ما تبداش شكل اللي يابسة بالكل. باهي donc باش نخلط الدنيا الكل هكايا على البارد. donc نحط الفارينة والماء وشوية من الرشة متاع الملح في الماء البارد، نحركهم بالكدا بالكدا مع بعضهم هكاكا بال fouet، باش هكاكا معناها الفارينة نضمن اللي هي c'est bon، معناها تحلت لي بالكدا بالكدا في وسط الماء. شو قداش عاودت كلمة بالكدا بالكدا، بالله لا تضحكوا البنات. ياكاها نولي نكمل هكايا نحلها بالباهي بالباهي، وهذاك هو معناها نحلها مليح. ومن بعديك نحل عليها donc الغاز، donc نشعل الغاز ونحطها، نبدا نحرك فيها مع التحريك المستمر. donc نقعد نحرك فيها شوية شوية حتى لين معناها تثقال هكايا معايا بالكدا ونتهنى عليها. وقتها نولي ندلكها مليحة مليح. هكا اليوم عاد البنات المولد نستغلوه في الذكر وفي الصلاة على محمد، مش معناها juste هكا نطيبوا العصيدة ونعديوها بين عصيدة بيضة وعصيدة الزقوق وكاو، هكا نصليو على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قمر سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. هيا هكا كيفاش تو نولي نزيدها شوية الزبدة ونعاود نزيد نكمل نعصدها طريف وكاها طابت. عصيدتنا البنينة المزيانة حضرت، c'est bon. حطيتها donc في الصحين. ولكم حرية الاختيار، كل واحد شنو كيف يحب يعملها. donc انا عملتها بشوية زبدة هكايا وطريف عسل. donc والزينة كيما تحب تزينها، تحب تخليها هكاكا بيضة كيف ما هي. عندك كعيبات دقلة ترشقهم هكايا على جناب تزين بيهم. انا قعدت لي تريف من ال pistache مهروش من الزينة متاع العصيدة متاع الزقوق. donc عملتها فيها، donc زينتهم بيها. والحق متاع ربي ما حبيتش نكثر، معناها انا نموت عليها العصيدة حتى هي هكاكا، معناها تبدا juste بالرب والزبدة والا زبدة وعسل ولا زيت وسكر، ولا نموت عليها هكاكا. ان شاء الله تو مرة نولي نحاول نشاركها معاكم. احنا عنا في البلاد نقولوا العصيدة بالرشاشة، donc تبدا بالصوص هكايا وتبدا حمرا وحارة حاجة أخرى، حاجة أخرى. تنولي نهار نعملها لكم في فيديو إن شاء الله نشاركها معاكم. أما هذه عصيدة المولد متاعنا، مزيانة وبنينة. وهذا كان الفطور، donc قهيوة. وهايك العصيدة هذيكا وكعيبة عظم مصموط، ويا ربي لك الحمد وفضل من عندك يا ربي. وكهو ان شاء الله مولدكم مبارك وكل عام وانتم حيين بألف خير، ونحبكم برشا.